ومن جانب آخر قال المتحدث باسم الحكومة الإيرانية علي ربيعي إن إيران تدين أي مغامرة في العراق، وإن من أهم أولوياتها حفظ الاستقرار والأمن في العراق. وأضاف ربيعي في مؤتمره الصحفي الأسبوعي أن واشنطن وحلفائها يتحملون مسؤولية أي أعمال تخريبية أو زيادة للتوتر في المنطقة. پیش از این هم هر گونه ماجراجویی در عراق ندين أي مغامرة في العراق أو في أي دولة أخرى، ومن أولوياتنا احترام سيادة دول الجوار خصوصا العراق، والاستقرار فيه من أهم أولوياتنا، ولا ندعم أي إجراء يتعارض مع إرادة الحكومة والشعب في العراق. الاتهامات الأمريكية لإيران عبارة عن أوهام، ولها أهداف داخلية في أمريكا بسبب فشل إدارة ترامب في ملفات الانتخابات ومواجهة كورونا والوضع الاقتصادي. ونعلم أن أعداء السلم والاستقرار بالمنطقة يتخوفون من إعادة تفعيل الاتفاق النووي، ويسعون بكل قواهم لوضع عراقيل للحكومة الأمريكية المقبلة. واشنطن وحلفائها يتحملون مسؤولية أي أعمال تخريبية أو زيادة للتوتر في المنطقة. واشنطن تعلم أن هناك مجموعات متعددة في العراق.